السلام عليكم. اليوم غنشوفو الصفحة 148 communication et acte de langage. conseiller recommandé. conseiller هي تعطي نصيحة، recommandé هي تعطي توصية، يعني توصي شي حد. هنا نشوفو شنو مطلوب منا. هنا ممكن الأستاذ ديالك يطلب منك يقول لك observe bien l'image، يعني لاحظ الصورة جيدا. هاد illustration، هاد الرسم، هاد الصورة. puis من بعد répond aux questions suivantes، من بعد جاوب على الأسئلة التالية. الأسئلة غادي يقول لك مثلا، هذا سؤال بديهي اللي ديما كيدار، قال لك que vois-tu sur cette image، شنو كتشوف في هذه الصورة؟ غتقول له هادو سو سون دي زيبوتيز، يعني احتمالات ولا فرضيات ديالك انت غتصيغهم. غتقول جو فوا ان بروفيسور، علاش؟ لأن كيبان لنا هنا السبورة. علاش هذا بروفيسور؟ هنا السبورة، هنا كاينة مسطرة، هنا كيما كتشوفوا المنقالة، هنا تلامذ، كتشوف الدروسة، كتشوف بلاصة فين كيتحط الطباشير، يعني راه هذا أستاذ وهادو التلامذ ديالو. غتقولو جو فوا ان بروفيسور افيك سي زيليف، هادو التلامذ ديالو. غيقول لك مثلا، يقدر يسولك يقول او سو تروف سي بيرسوناج، فين كيتواجدوا هاد الشخصيات، او سو تروف سي بيرسوناج. غتقول له سو بروفيسور et ses élèves، ou bien تقول له سي بيرسوناج sont dans une classe. واضحة هذه بأنها باب ديال القسم، ها السبورة، ها الطاولة، تا نكتب ils sont dans une classe. غيقول لك مثلا، يسولك que s'est-il passé et pourquoi à ton avis. غيقول لك شنو واقع، غيقول لك شنو واقع وعلاش في رأيك، علاش غيهضر عليهم هذا الأستاذ هذا، وعلاش داير هذه الصورة هذه، شنو وقع. peut-être il va parler d'un accident، ربما غادي يهضر على واحد الحادثة سير. نتوما كتشوفوا بأن هذا التلميذ هو عنده كارطال، وهنا سيارة اللي ضرباتو في ان باساج بيتون. غتقول له مثلا ان élève s'est renversé، واحد التلميذ قلباتو طوموبيل par une voiture، s'est renversé par une voiture. ممكن تكون أسئلة أخرى، تقول له مثلا les personnages sont des filles ou des garçons، تقول له il y a 2 filles et 2 garçons. غتقول له quel feu de signalisation est allumé، شنو هو الضوء ديال الإشارات ديال المرور اللي مشعول. غتقول له سي لو فو vert pour les voitures، يعني الضوء الخضر ديال الطوموبيلات. زادت الطوموبيل وهاد التلميذ ما انتبهش للطريق وقامت بالصدم ديالو. ندوزو دابا نشوفو لو ديالوغ، ولا نشوفو بعدا اولا الاسئله نكتبوهم الاجابات ديالهم باش تحاول تعقل عليهم ولا تحفظهم. عندهم الاسئله والاجوبه ديالهم. يقول لك في الاول observe bien l'image puis réponds aux questions suivantes. que vois-tu sur cette image، شنو كتشوف في هاد الصوره؟ تقول je vois un professeur avec ses élèves. où se trouvent ces personnages، فين كيتواجدوا هاد الشخصيات؟ تقول ils sont dans une classe، هما في واحد القسم. يقول لك que s'est-il passé، اش وقع؟ تقول له il leur parle، يعني على من يهضر لهم هذا الاستاذ؟ تقول il leur parle d'un accident، يهضر لهم على واحد الحادثه سير. pourquoi à ton avis، علاش في رايك يهضر لهم على هاد الكسيده؟ تقول له un élève s'est fait renverser، واحد التلميذ اللي قلباتو طوموبيل par une voiture. ندوزو دابا للديالوغ، ومن بعد نشوفوا الاسئله اللي كاينه من بعد لو ديالوغ، الاسئله ديال الفهم. Le professeur. Décrivez-moi cette scène au tableau. الأستاذ شنو قال لهم؟ شنو طلب منهم الأستاذ؟ صفوا لي، وصفوا لي cette scène، يعني هذا المشهد في السبورة، أو طابلو، المشهد اللي في السبورة، وصفوه لي. التلميذ الأول شنو قال له؟ Il s'agit d'un enfant victime d'un accident de circulation. هذا المشهد اللي طالب منهم أنهم يوصفوا له هو هذا المشهد هذا اللي قدامنا. قال لهم وصفوه لي، وصفوا لي هذا المشهد. قال له التلميذ الاول شنو يقول له؟ قال له il s'agit، يتعلق الامر ان enfant d'un enfant، بواحد التلميذ. علاش عرفوا التلميذ؟ لانه صغير وعنده كارطال. فيكتيم، ضحيه، دان اكسيدون، ديال حادثه سير، دان اكسيدون دو سيركولاسيون. لو بروفيسور قال له à votre avis، يعني في رايكم، كيخاطب التلامذ. pourquoi cela est-il arrivé، علاش هذا الشيء وقع في رايكم، علاش هذا الشيء وقع، يعني علاش هذه الحادثه وقعت. تلميذ آخر شنو يقول له؟ parce que l'enfant n'a pas fait attention en traversant، لأن التلميذ لأن التلميذ
n'a pas fait attention ما خداش الحذر ديالو او ما انتبهش وهو كيقطع الطريق اون ترافيرسون حينما كان يقطع الطريق. élève 3 ندخل التلميذ الثالث قال لهم l'enfant n'a pas respecté هو انتبه لها l'enfant التلميذ ما احترمش le feu de signalisation. شنو هو لو فو دو سينياليزاسيون؟ هو هاد اشاره المرور الاضواء الثلاثه. هنا شعلت خضراء يعني راه من حق هاد صاحب السياره يزيد، والتلميذ داز واخا هذا ان باساج بيتون كيكون الضوء الحمار والخضر وداك الشيء خصنا نتنبهوا. يعني الا كان خضر الا كان حمار نزيدو، كان خضر راه مسموح للسيارات يدوزو، يعني خصك تحضي راسك. اذا هاد التلميذ هذا كما قال هاد التلميذ اللي ضحيه الاكسيده قال لك ما احترمش لا با ريسبكتي لو فو de signalisation يعني أضواء المرور الثلاثة اللي معروف. بروفيسور شنو قال له؟ écoutez mes enfants انتبهوا استمعوا أطفالي، يعني استمعوا لي أيها الأطفال. je vous recommande يعني نوصيكم je vous recommande de faire très attention أنكم انتبهوا مزيان de faire très attention quand vous êtes من تكونوا sur la voie publique على الطريق العمومية. يعني راك في الطريق العموميه. العموميه اش كتعني عموميه؟ يعني من حقك انت ومن حق مال البسكليتات ومن حق مال الطوموبيلات ومن حق الناس جميع، يعني راها عموميه. عموميه شنو اللي كينظم السير فيها؟ هو قانون السير. قال لهم مارشي تمشاو سور لو تروتوار، تمشاو فوق الرصيف لان الرصيف مصنوع للراجلين، تمشاو فوق التروتوار. اي جامي وما عمرك تمشى او ميليو دو لا شوسي وسط الطريق، ما عمرك تمشى وسط الطريق. شوفوا التلميذ الرابع شنو غادي يقول. التلميذ الرابع قال لهم qu'est-ce que vous nous conseillez monsieur؟ شنو باش كتنصحنا أستاذ؟ لو بروفيسور الأستاذ شنو قال لهم؟ je vous conseille أنصحكم de faire attention أنكم تنتبهوا جيدا أو تاخذوا الحذر ديالكم والحيطة ديالكم aux voitures للسيارات، تنتبهوا للسيارات et aux motos والدراجات de ne pas vous hasarder sur la chaussée. ما تبقاوش تخاطروا في الطريق كون إليا دي فيكول من كيكونوا السيارات. شنو هو سو هازاردي؟ هي كتمشي على فوغلات، يعني ما كتنبهش كاع، تغمض عينك وتقطع الطريق. يعني الحظ كتعتمد على الحظ. لو هازار هو الحظ. باش كيكون عندي الزهر راه كنقصدو به عند جي لو هازار يعني الحظ. لو هازار شنو هو؟ يعني مثلا كدير شي سياره كدير شي طوموبيله خايبه ولكن كيكون معاها الحظ انها تقدر تلاقى مع شي طوموبيل اخرى اللي تصطدم معها، تقدر ما تكونش. مثلا التلميذ دايز في الطريق يقدر تجي يكون عنده الحظ تلاقى حتى طوموبيل، يقدر ما يكونش عنده الحظ وتضربو طوموبيل. يعني سو هازاردي هي غير قاطع وصافي، يعني تقدر دير كسيده تقدر ما ديرش. اذا ديما خصنا ننتبهوا سور لا شوسي يعني في الطريق كون ايا دي فيكول يكونوا سيارات، ما نبقاش غير نشدو نزيد. التلميذ الخامسه شنو قال؟ بيان سور مسيو طبعا سيدي مي سا نو سوفي با، يعني ما خصنيش غير هاد المساله هادي ديال انا نحضر الطوموبيلات وكافي، خص شي حوايج اخرين. قال له البروفيسور وي طبعا خص بزاف ديال الحوايج. فوزافي انتيغي يعني خصك باش من مصلحتك، فوزافي انتيغي هي من مصلحتك ا اتر تري اتونتيف تكون حذر جدا، اي فيجيلون فيجيلون اش كنقصدو بها؟ نقصدو بها فايق حذر محترس، يعني عندها نفس المعنى. كون فو ترافيرسي من كتقطع اون شوسي واحد الطريق، traversez toujours قطع دائما sur le passage pour piétons من ممر الراجلين. التلميذ السادس شنو يقول؟ moi si j'étais à la place أنا كنت في بلاصة de cet enfant، كنت في بلاصة مكان هاد الطفل، j'aurais attendu كنت غادي نساين j'aurais attendu كنت غنساين que les voitures passent أن الطوموبيلات تيدوزو عاد نقطع. البروفيسور قال لهم le mieux الأفضل الخلاصة، يعني الخلاصة أن الأفضل serait de respecter le code de la route، يعني الأفضل أننا نطبق دائما قانون السير. يعني قانون السير راه فيه هذه المسائل كاملة. إذا دابا نحاولوا نقراو قراءة عادية ومن بعد نقراو كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. دابا النص كنظن مفهوم، الحوار كنظن مفهوم. Décrivez-moi cette scène au tableau. Il s'agit d'un enfant victime d'un accident de circulation. À votre avis, pourquoi cela est-il arrivé? Parce que l'enfant n'a pas fait attention en traversant. L'enfant n'a pas respecté le feu de signalisation. Écoutez mes enfants,
je vous recommande de faire très attention quand vous êtes sur la voie publique. Marchez sur le trottoir et jamais au milieu de la chaussée. Qu'est-ce que vous nous conseillez, monsieur? Je vous conseille de faire attention aux voitures et aux motos, de ne pas vous hasarder sur la chaussée quand il y a des véhicules. Bien sûr, monsieur, mais ça ne suffit pas. Oui, vous avez intérêt à être très attentif et vigilant quand vous traversez une chaussée. Traversez toujours sur le passage pour piétons. Moi, si j'étais à la place de cet enfant, j'aurais attendu que les voitures passent. Le mieux serait de respecter le code de la route. Décrivez-moi cette scène au tableau. Il s'agit d'un enfant victime d'un accident de circulation. À votre avis, pourquoi cela est-il arrivé? Parce que l'enfant n'a pas fait attention en traversant. L'enfant n'a pas respecté le feu de signalisation. Écoutez, mes enfants, je vous recommande de faire très attention quand vous êtes sur la voie publique. Marchez sur le trottoir et jamais au milieu de la chaussée. Qu'est-ce que vous nous conseillez, monsieur? Je vous conseille de faire attention aux voitures et aux motos, de ne pas vous hasarder sur la chaussée quand il y a des véhicules. Bien sûr, monsieur, mais ça ne suffit pas. Oui, vous avez intérêt à être très attentif et vigilant quand vous traversez une chaussée. Traversez toujours sur le passage pour piétons. Moi, si j'étais à la place de cet enfant, j'aurais attendu que les voitures passent. Le mieux serait de respecter le code de la route. الأستاذ ديالكم غادي يطلب منكم أنكم تختاروا الأدوار اللي تقدروا تحفظوها باش تأديوها. أغلبية هنا ديال التلاميذ حيت عكزانا كيمشيو للأدوار القصيرة، ومن الأفضل أنهم ياخذوا الدور ديال البروفيسور لأن فيه نص طويل ويعودهم أنهم يهضروا الفرنسية بطلاقة، لأن كل ما حفظتي نصوص كل ما كيتطلق لسانك على الفرنسية. إذا حاولوا، نصيحة من اللي كيتبعوا القناة ديالي، أنهم يمشيو للأدوار الطويلة ما يمشيوش للأدوار القصيرة.
هنا نحاولوا نجاوب على الاسئله اللي كاينه، اسئله الفهم. جيكوت اي جو كومبرون. في الاخير انا غنكتبهم لكم، يعني ما تشغلوش بالكم، انا دابا نقراوهم ومن بعد غادي نكتب لكم الاجوبه هنايا باش ما نضيعوش الوقت. غنوقف الفيديو ونكتبهم عاد نشوفوهم. دابا نحاولوا نجاوبوا عليهم شفويه. كي سون سي بيرسوناج؟ شكون هما هاد الشخصيات؟ كيهضروا على الشخصيات اللي كاينه في هاد لو ديالوغ. غتقول له il s'agit d'un professeur، راه كان يتعلق الامر باستاذ اي دي زيليف دو سا كلاس، والتلاميذ ديال القسم ديالو. يعني هما اللي كاينين في هذا لو ديالوغ، هما الشخصيات ديال هذا الحوار. قالك دو كوا ايتيل كيستيون؟ على من كنهضروا؟ يعني هاد الديالوغ على من كيهضر؟ تقول له il parle de l'accident d'un élève. هاد الديالوغ ولا هادشي راه كيهضر على حادثة سير اللي دارها واحد التلميذ. السؤال 6 يقول quelle question pose le professeur؟ شنو هو السؤال اللي طرح الأستاذ؟ تقول له la question est، سولهم قال لهم dites moi de qui il s'agit، شكون هذا الشخص؟ على من شكون هذا اللي دار الحادثة؟ de qui il s'agit؟ الجواب الجواب هو هذا، بأن سولهم على الشخص. هنا السؤال 7 pourquoi l'enfant est-il victime d'un accident؟ علاش التلميذ ولا الطفل راه ضحيه ديال حادثه سير؟ غتقول له بان كما جا في الديالوغ، غتقول له parce qu'il n'a pas respecté le code de la route، لانه ما احترمش قانون السير، وخصوصا ما احترمش اشارات المرور. يعني n'a pas، et plus précisément il n'a pas respecté les feux de signalisation، يعني الاضواء ديال المرور. 8 quel conseil، شنو هو النصيحه لو بروفيسور دونتيل اوز élèves؟ شنو النصيحه اللي عطى الاستاذ للتلاميذ ديالو؟ غتقول له il leur conseille de faire attention، وصاهم باش ينتبهوا، et de ne pas se hasarder، انهم ما يبقاوش غير يغامروا ويخاطروا sur la chaussée في الطريق quand la route est bondée، من كتكون الطريق بوندي، يعني الطريق مخنوقه مزحومه فيها البشر بزاف. السؤال التاسع هو قال لك كولور دو ريكومونديل، باش كيوصيهم؟ على واش كيوصيهم؟ يعني قلنا كونساي هما النصائح، ريكومونداسيون هما التوصيات. شنو كيوصيهم؟ il leur recommande de faire très attention، انهم ينتبهوا مزيان quand ils sont sur la voie publique et de marcher، ملي كيكونوا في الطريق العموميه، ويمشيو sur le trottoir، انهم يمشيو فوق الرصيف، et jamais au milieu de la chaussée، نهائيا ابدا ما يمشيوش في وسط الطريق. دابا نحاولوا نكتبوا دوك هذوك باش نقولوهم، عاد نشوفوا ندوزو للصفحه الاخرى. نشوفوا هنا الاجوبه ديال j'écoute et je comprends un professeur et des élèves de sa classe. هنا il parle de l'accident d'un élève. جواب هنا la question est dites-moi de qui il s'agit. هنا الجواب parce qu'il n'a pas respecté le code de la route. هنا الجواب de faire attention et ne pas se hasarder sur la chaussée. السؤال الأخير هو الجواب الأخير de faire attention et de marcher sur le trottoir et jamais au milieu de la chaussée. هادو هما الأجوبة نقولوهم. ندوز دابا الصفحة اللي موراها. هنا في هاد الصفحة الثانية الغرض منها هو أننا عندنا واحد لابواط أوتي وعندنا شي صويرات كيطلب منك انك توصفهم باستعمال دوك التعابير اللي تعلمناها من خلال الديالوغ، من خلال النص اللي القرائي اللي شفنا لا في الاسبوع اللي قبل هذا ولا الاسبوع هذا. هنا مثلا يقول لك observe les images، لاحظ الصور، exprime toi، وعبر عن نفسك pour donner des conseils ou des recommandations، عبر عن راسك بحال انت غتنصح هاد الناس هادو اللي كيديروا اخطاء في ما كيحترموش قانون السير. عاد تعطي اما تستعمل دوك التعبيرات اللي شفنا او كتختار كتبحث على تعبيرات جديده. تلاحظوا معايا مزيان هاد الصوره الاولى، شنو الخطا اللي فيها؟ هادو جوج اطفال كتشوفوا وسط الطوموبيلات، وباش كيتمشاو بداك المزلاج كيتسمى باتينات، داك اللي عندك الصباط اللي عنده الروايض، وهذا خطير جدا بالنسبه للاطفال. هنا شنو الصوره الثانيه؟ شنو الاخطاء اللي كنشوفوا فيها؟ كتلاحظوا بان هاد الطفل هذا راه شنو كيدير؟ كيخرج راسو من الطوموبيل وكيشوف، يعني عنده الخطر ديال انه يطيح. هاد الطفل هذا جاي كيتسابق مع الطوموبيل، وهنا كتشوفوا بانها الممر الخاص بالدراجات، كتشوفها هي راسم لهم بيسكليت، الممر ديالهم خاص، هو جاي هنا كيضرب الطوموبيل. يعني هنا كاين جوج اخطاء. هنا هادشي غتوصفو شنو غادي تقول مثلا بالنسبه للصوره الاولى؟ وهنا عاطيك بزاف ديال الكلمات في لابواط اوتي نحاولوا نوصفوهم. هنا مثلا تقدر تقول له il ne faut pas jouer dans la chaussée، ما تلعبش في الطريق.
il ne faut pas utiliser des patinettes ما تستعملش هاد les patinettes هاد المزداجات. هنا نشوفوا هاد اللي مقترحين عليكم ممكن انت دير وحدين اخرين. بور كونسيي باش تنصح اون يوتيليز شنو كنستعملوا جو تو كونسيي. مثلا كان عاقدك كتقول جو تو كونسيي، الا كان كبر منك وكتحترمو كتقولوا جو فو كونسيي، ولا كانوا الناس بزاف كانوا صحابك بزاف غتقول لهم جو فو كونسيي، انا انصحكم. او شي واحد كتحترمو كتقول له كنصحكم، لان الفو لو فو فويي يعني كتقول فو لواحد اللي كتحترمو كتسمى لا بوليتيس. كونسيي دو فير كوا غتزيد ان فيرب à l'infinitif يعني دو ابخي دو كيكون واحد الفعل ما مصرفش. مثلا تقول له جو تو كونسيي de faire attention. Faire مصرفاش ما مصرفاش faire est à l'infinitif. Ou bien je te conseille de traverser ou là d'emprunter le passage pour piétons. انك دوز مراجل emprunter à un infinitif. هنا je te conseille ولا je vous conseille قلنا علاش plus non. يعني je te conseille de garde مثلا je te conseille مثلا l'attention ou bien je te conseille la vigilance. هنا si j'étais à ta ولا à votre place على حساب الشخص واش قريب ليك واش قدك ولا هادي ولا شي واحد اللي كبر منك كتحترمو. si j'étais à votre place verbe au conditionnel présent. هنا كتلاحظ بان l'imparfait كتبعها ما كتكون سي. اذا كان بريزون كيتبعها الفيتير، كان l'imparfait كيتبعو الكونديسيونيل بريزون. الكونديسيونيل بريزون بحال اللي كتقول المستقبل ديال الماضي. كون كنت انا في بلاصتو ما كانش غادي ندير يعني المستقبل ديال الماضي، يعني كانت هنا لامبارفي غدير كونديسيونيل، كانت بريزون غدير فيتير. وانا علاش كيدعوك انك تستعمل كونديسيونيل بريزون لان يلاه قريتيه في السيمانه الفايته. هنا بور ريكوموندي اون يوتيليز اللي كينوصيا كنستعملو جو تو ريكوموند ولا جو فو ريكوموند دو. انا اوصيكم كذا موراها فيرب ان انفينيتيف بحال اللي شفنا الفوق. هنا tu as intérêt يعني من مصلحتك. ولا vous avez intérêt من مصلحتكم انكم ديروا هذه الحاجه. وهنا لو ميو سوري من الافضل ان كما قال لهم هذاك الاستاذ في الاخر ديال لو ديالوغ دو نو با فير مثلا كذا وكذا ولا دو بيان ريسبكتي لو كود دو لا روت. هنا امون افي وهنا تقدر تعطي رايك في رايي. il faudrait le verbe falloir il faudrait que كان يجب ان ولا الى ريكوموندي يوصى بانه كذا وكذا. هنا ندوزو هادو غير اقتراحات يعني ممكن انت تختار شي حاجه اللي انت تناسبك. هنا جو ريومبلوا يعني اعيد استثمار داكشي اللي تعلمت دوك العبارات اللي تعلمت. قال لك طون كوزان يعني القريب ديالك يعني ولد عمك ولا ولد خالك ولا ولد خالتك ولا ولد عمتك. قال لك كي تو رون فيزيت اللي جاي يزورك في المدينه اون فيل. تو دوموند يعني كيطلب منك كومون سو كومبورتي كيفاش انه يتصرف كوم بيتون كراجل كواحد من الراجلين في الطريق يعني بحال اما جاي من الباديه ولا هادي خصك تعلمو كيفاش انه شنو يدير. tu lui donnes انت خصك تعطيه دي كونساي تعطيه نصائح دي ريكومونداسيون وصايا توصيه pour l'inciter à respecter le code de la route باش تحثو ولا انك تحفزو انه يحترم قانون السير. وهكا كملنا هاد ديالوغ على الصفحه 149 انتهى.